تحية للشاعر حيدر آل شكري، عنده قصيدة كلش أحبها، يقول: خلصت والمواقف سجلتها، وعرفت الناس لما جربتها، وعلى كل حال أقول الحمد لله، بقت عندي الكرامة وما بعتها، ومو أنا اللي أطخ الراس بالضيج، رقبتي انكسرت وما دنقتها، بس هي التحز بقلبي مرات عضتني الحلوق اللي وكلتها، وما يحتاج أعاتب قلبي خلصان، أنا من البداية توقعتها. هو اللي ينكر المعروف معروف، ما يحتاج أوضح وضحتها، تطيح الأقنعة ما مرت أيام، وعرفت وجوه نادم عاشرتها، من عيوني طاحت وادم هواي اكسباير، وما طول وقتها، بفرحهم وبحزنهم شاد حزام، حتى همومهم عنهم شلتها، مثل الشجرة لميت العصافير، وأول ما طحت طارت شفتها، بعد ما جاملت كذاب كذاب، الطيبة الزايدة هم بطلتها، أذاني لو كنت بس أنا ممنون، هواي دروس منه تعلمتها.